السلام عليكم الاخوان والاخوات، كصبحتوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه. انا الفيديو ديال العيد عاد اليوم غادي ينزل عندي. كان عندي المشكل في الكونيكسيون. انا في واحد البلاصه ما فيهاش الريزو مزيان. البارح ما دازت لياش لا فيديو، واليوم عاد كنحاول باش تدوز ليا. المهم غنقول لكم العواشر مبروكه. هنايا ولد اختي هو اللي كان باغي حتى هو يتقمص الدور ديالي ويصور بلاصتي، كيصور لكم الجريده ديال الدار. الدنيا تبارك الله كلها خضراء، وهو تابع هذيك الدجاجه معاه، هو عزيز عليه الدجاج. هو درنا انا وياه واحد التحدي، شكون فينا زعما اللي كيصور مزيان وشكون اللي ما كيتحركش بزاف. فهو هنايا دار واحد التصوير يا سلام. وهنايا تبارك الله شدات واحد الشتيوه من بعد ما كمل عمر التصوير. شدات تبارك الله واحد الشتيوه. انا دابا في السطح، عرفتي الجو زعما ما باردش، ولكن الشتا تبارك الله كاينه. الله يعطينا على قد النفع والحمد لله. راه بسبب هاد الشتا هادي باش حيا الزرع وباش حيا الربيع. اما راه كنزرع كله صفار في واحد الوقت، يعني في شهر جوج راه كنزرع كله صفار، وشهر واحد لكن الحمد لله. هذه كلها امطار الخير، وكنتمنى نهاركم يسالي بخير وعلى خير، ونهاركم